اليوم مشوارنا على إيطاليا وال chicken piccata، صدورة الدجاج المقطعتها نصين الرقيقة، بنزلها على بصلة مبشورة وبضيف عليها البهارات اللي حتنكتب تحت ال post، بخلطها منيح وبغلفها بنايلون وساعتين على البراد، بغمسها بالطحين على الجهتين وعلى نار عالية على زبدة وشوية زيت، منقليها 4-5 دقايق على كل جهة لحتى تتحمر عندي وتعطيني هاللون الجميل هذا. بنشيلها وبضيف محلها البصل المفرومة ناعم والثوم المهروس، ومنقلبهم مع بعضهم، الفطر ال fresh، ومنقلب لحتى يدبلوا معنا. ونضيف عليهم معلقتين طحين ومي ومكعبين مرق أو مرقة الدجاج المتوفر عنا، ومنضيف الكريمة ونحركن مع بعض، ونرجع صدورة الدجاج ونضيف عليهم البهارات، أوريجانو، بهارات إيطالية، جوزة الطيب، وبرش الليمون وعصير الليمون. وأنا ضفت هون الروزماري، أعطتها نكهة مميزة كتير، جبنة البارميزان ما بيصير بلاها. ونتركهم يغلوا ويتسبكوا 10 دقايق مع بعضهم. وهي أكلتنا النفيسة خلصت ولا أروع. قدمت مع رز، ممكن تقدموا الباستا أو البطاطا البوريه، كتير طيبة. وأنا ضفت من عندي الشبت طبعا والبقدونس، عطاها نكهة رائعة. هي حلاوتها بالأعشاب، جربوها رح تعجبكم، وصحة وهنا لقلوبكم.